بابا بالعين فيها زريويطه. زوينة. انا يلا نشرب انا وياك، يلا تشرب. ما تشربش؟ غادي تشرب. صافي سير مع ماما. اما كاين لا بوز زريويطه لا والو، اما فيها حتى حاجة صاحبي. راه ما زوين هذا. هذه واحد عوينه كاينه هنايا. انا نشربها. هاد العوينة هذه كاينه هنا خوتنا العزيز. هذه واحد العوينة كاينه هنايا. جبدتيو جبدتيو جبدتيو. جبدو لعندك. جبدو لعندك وخرخيه في الارض. خرخيه في الارض باش يطلق الماء. خليه يسيل بعدا، خليه يسيل. شو كترد راسك؟ طلق منه الارض. حط الارض، حط هاك. حي لا حي لا حي. ترى ما مخير. ها انت شوف، ها راه ما زوين. تقول لك ماماك فيه بوزراويطه، ماماك ما عارفاش مسكينه وصافي. بسم الله. لا خوتي عزاز قليله. كحزي كحزي كحزي. اسرع. في هذه تبقى يوم فيها. يلا الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد والشكر. يا واحد حاج جابي صغيور قاضي الغرض، الحمد لله والشكر لله. هذه هي العوينة، هذه سميتها عين البارده، هذه عين البارده سميتها. هي فين يا خوتي العزاز. المهم قاضي الغرض فيها المياه كتشرب الماء كسيبان اللي جات كتشرب. الحمد لله، الله يزيدنا من فضله. هذه سميتها بعين البارده، كتسمى بعين البارده. يا خوتي العزاز. خوتي العزاز، حنا وصلنا للفاس دابا، حنا وصلنا للفاس ظلمة هذا الدوار، وصلنا للفاس. جامعة القرويين. ها انتم تبارك الله على واحد الطنجره ديال الحريره تتشهي، وما شهيناكم العزاز الغاليين. ها انتم تبارك الله ما شاء الله. اليوم ما شهيناكم اخياتي العزاز، راه غير التصوير ما عاطيش حقهم، الدجاجة غير على قد الحال. ها انتم اخياتي اجيو ضويو لي بشي تليفون، هادشي ما عاطيش الحق ديالو. ما هي جاية واعرة الحريره. ها انتم شفتوا خياتي العزاز، انت زيدي الطول. ها انتم تبارك الله ما شاء الله، زيدي حطي تبارك الله ما شهيناكم. ريحتها عاطيه الكرافس والمعدنوس جاية تبارك الله تتشهي. الله يجعل ربي يحفظكم وينوركم. راه حنا عاد كي وصلنا، راه حنا قلنا لكم غتودن علينا العشاء، عاد غنوصلوا هي هذيك اللي كاين ودنت العشاء. دابا راه عبد الله تيصلي، الله يتقبل لينا وليكم وللجميع اخياتي العزاز. وتبارك الله عليكم اخياتي العزاز. الطيار ديالنا هو هذا، الله يجعل ربي يحفظكم وينوركم ويخليكم لينا يا احلى ويا اغلى متبعين. طيرنا البسيط هو هذا خياتي العزاز، تقبلوا علينا ويكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، ويكون من الاعجاب ديالكم، ونكون في حسن الظن. وبريريت ديال اتاي وزبيده بلديه. هانتوما خياتي العزاز، يا كوفيتير والزيت والزيتون واللي كتب الله خياتي العزاز، الكومير والبيض راه عاد تيطيب. والله يخليكم لينا ويتابعكم الخير والربح والتيسير وما تتمناو خياتي العزاز. وشهية طيبة لينا وليكم وللجميع. سي يوسف هانتوما انا الحادكه تنقلي البيض. راكم عارفين اختكم زكية حادكه فيما مشات تتقضي الشغال. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. هانتوما خياتي العزاز، السي عبد الله ها هو ياسين.